السلام عليكم الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده وسعاده ان شاء الله. اليوم غادي ندير معكم مريب ناجح 100%. انا خديت لا غوسيت من عند الشراغيش والصراحه جا غزال. وفي نفس الوقت غادي ندير معكم لا غلاس او ايس كريم، كيجي واعر، كيجي بنين وكيجي كريمي، ولا تكستور ديالو قريبه لتيتان ماغنوم، لي كلاص زعما اللي غاليين. والله العظيم كيجي بنين بنين بصح. فخليكم معايا وتبعوا الفيديو حتى الاخر، وما تنسونيش من لي لايك ولي كومونتير زوينين، واكيد الا عجبكم الفيديو فمرحبا بكم، ويلا نمشيو نشوفوا لا فيديو. اول حاجه كناخذوا هاشوار اولا مولينكس فحال فحال، وكناخذ قشطه. هذه حنا عندنا هاد قشطه بوك، انا خديت وحده، وغادي نزيد عليها لا كريم، لا كريم فريش. حنا هذيك لا كريم د لا كلاص ما عندناش في المغرب، كاينه تقدروا ديروا ديك لا كريم ديال لا كلاص، كتكون تجي بنينه. المهم خديت هنايا وحده حتى هي درتها في الهاشوار، ومن بعد هنايا خديت معلقه ديال نيدو حليب غبره، وهنايا خديت هاد الساشي ديال الكابوتشينو، كتكون قهوه سريعه التحضير. هي هذه كتجي بنينه، انا بغيت يجي لا كلاص فيه لوغو ديال الكوفي. هنايا خديت حليب، هنا كيسميوه حليب الشاي، حنا عندنا بوريسيما في المغرب. الا بقيت عاقله على السميه راه هي هذه بوريسيما، هو اللي تيجي في لا كلاص زوين. صافي هنايا خديت معلقه صغيره عامره ديال نيسلي على حسب الحلاوه، نتوما كيفاش. انا معلقه صغيره جات هي هذيك في الحلاوه، حد ديجا الساشي د لا كريم اللي درت فيها السكر فجا مزيان. صافي هكا كناخذ كلشي وكنخلط، ومن بعد كناخذ شوفوا تقدروا ديروه في اي في طاسه وملي جمد تهزوه بديك ديال لا كلاص، اولا كديروه في هاد القوالب هادو ديال لا كلاص. هنا خديت تندير الشكلاط، غندير الشوكولا سائله، غادي ندير نيسلي، ندير كراميل. كديروا اي حاجه اولا ما كديروا والو كاع اللي بغيتو. انا بغيت هكا نزوقوا للدراري وصافي. قلت لكم اي غو تقدروا ديروا اي نكهه بغيتو، مثلا نكهه الكراميل ديروا فيه كراميل، بغيتو هذوك النكهات اللي كيتباعوا ديال الفريز، ديال اي حاجه بغيتو، الفاني، اي حاجه بغيتوها كتقدروا ديروها. المهم هاد الوصفه بالضبط كتجي كريميه، وراه كما قلت لكم كتجي بحال تيطون. مثلا بغيتو يجي الشكلاط من الفوق، كتعمروا هاد القوالب هادو بالشكلاط مزيان، وكتخويو هاد الخليط هذا صافي، وكتخليوه يجمد هكا. هكا كيجيكم الشوكولات جامد، ولكن خصكم ضروري تجمدوا الشكلاط، عاد ديروا هاد السائل وسط منه، باش من بعد ملي كتجبدوه كيتجبد معكم بسهوله. غير كديروا شويه في ماء سخون صافي وكتجبدوه. صافي هكا صافي راه وجد عندنا. كان نغطيه وكنديرو في الفريغو على الاقل ساعتين، ومن موراها كتقدو صافي تجبدوه. وهنايا من بعد ما خرجته من الفريغو انا غادي نحلو معكم تشوفوا كيفاش جا. انايا هنايا خليته شويه في الماء سخون مده طويله، ونورمالمون خص غير شويه صافي باش كيجي مقاد. ولكن راه جا لذيذ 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 بزاف. جربوه وما غاديش تندموا. زعما قولوا لي كيفاش جاكم، خليوا لي لي كومونتير ديالكم ان شاء الله ملي تجربوه. فراه كيجي لذيذ بزاف، وبصحه والراحه عليكم. وكنتمنى هاد لا غوسيت تكون عجباتكم. ودابا من بعد ما شفتوا لا كلاص كيفاش كيجي وراه باين انه كريمي كيفاش كتشوفوه. دابا غادي نمشيو نوجدوا الرايب اللي حتى هو كيجي ناجح وكيجي غزال. اول حاجه كناخذوا نص طرو ديال الحليب بارد، وراه كيف ما قلت لكم انا خديته من عند شراغيش، تبارك الله عليها، هي اصلا حادقه، وداكشي اللي كطيب كامل، وداكشي اللي كاع لي غيسات اللي كدير كلشي كيصدق، كلشي ناجح.
هنايا خديت دانون مسوس حيت انا ما عنديش دانون ديال الفاني اللي كيكون هكا، حيت خصو يكون شاد راسو، ما عندناش هذاك دانون ديال الفاني بعدا، ما عندناش حنا كاع هنايا. فدونك خديت دانون مسوس اللي هو الزبادي، وخديت 2 معالق عامرين ديال نيدو، ضروري نيدو، حتى هي كتوصي كتقولك ضروري ديروا نيدو باش يجيكم عاقد الرايب. صافي هكا خلطت دانون والحليب بارد ونيدو، هذا نص لتر ديال الحليب كنخلطو مع هادشي. وهنايا كناخدو نص لتر اخر حتى هو هنايا باش عبرت راه نص لتر بالضبط. خديت نص لتر اخر وفيضته حتى كيفيض كامل. وكيف ما قلت لكم انه راه لا ما درتوش هذاك نيدو راه ما غاديش يجي عاقد. انا كنت كنصايبو ولكن ما كيجينيش عاقد، كيجيني بحال داك اللي كنشريو في الزنقه تيكون في القرعه، هذاك حتى هو تيجي بنين، ولكن زعما اللي بغاه في الكيسان وهكا يجي مقاد ومصايب خصو يدير هكا. صافي هنا قلت لكم خديت الحليب فيضته هنا من بعد ما فاض عندي. فدابا لحد الساعه ما عندي حتى شي يقو لهاد الرايب لان دانون مسوس. فاشنو درت؟ المهم درت هنايا السكر لان دانون كما قلت لكم راه مسوس، درت السكر صافي. وهنايا خديت هذاك الحليب اللي كان بارد اللي درت معاه نيدو ودانون صافي وخويته على الاخر وحركت. صافي كنحركو مزيان حتى كيدخلوا مع بعضياتهم. وهنايا كنبان لكم انني حرت لانه ما عندي حتى شي غو لهاد الرايب، لا لو غو د الفاني لا لو غو د البنان لا حتى شي حاجه. فانا هنايا هانتوما سمعوني هنايا شنو لو غو د الفاني ما عرفتش شنو غادي ندير. فهانتوما سمعوني شنو درت. اسكليتي اشربتي التفاح قضيه ومفتاح. واخا جات في النكهه ديال البنان ولكن شديتهم انا وقسمتهم، درت نص لتر هكا نص لتر هكا صافي. وهنايا قلت النكهه اللي غادي تعجبني غادي نولي هي اللي ندير دائما. فنص لتر خديت 2 الفاني، حنا عندنا غير صغيورين ما كبارينش صافي، وخلطتهم ونص لتر الاخر خديت النكهه ديال البنان ودرتها حتى هي فيه. من بعد انا خديت هاد الكيسان. شوفوا راه هاد الكيسان ماشي ديال الرايب، نورمالمون خص يكونوا الاخرين اللي مسطحين ديال الرايب كيجيو احسن، كيجيو عاقدين كتر. انا لانها اول تجربه ليا فمهم درت هادو، وما كانتش عندي كوكوط ديالي ما كبيراش بزاف، فدرت هاد الكوكوط هادي عندي ديال الضو درتهم فيها. كان عليا نخوي الماء سخون عاد نحطهم، انايا حطيتهم عاد درت الماء سخون، فكان واقيلا دخل ليا فيهم شويه الماء ولكن جا زوين، جا ناجح. فغطيت عليهم صافي، واللي بقى لي درتو في كوكوط واحده اخرى خليتو هكا الليله كامله، اولا كديروا الصباح وكتاخذوه بالليل، اولا بالليل والصباح عاد كتحلوا عليه. ملي حليت عليه صافي خديتهم ودرتهم في الثلاجه، ومن بعد خرجتهم في الصباح وهكا كانوا جا بنين بزاف. ولكن اللي عجبني اكثر هو ديال الفاني هو اللي عجبني وصافي بقيت معتمده. راه عاود صايبته وجاني ناجح اكثر من هذا ولكن ما صورتوش. فشوفوا غير تبعوا هاد الطريقه هذه وديروه في كوكوط عاديه او في شي حاجه كتسد مزيان ولفوها بشي مانطه وخليوه، راه كيجي عاقد مزيان وكيجي بنين لذيذ. فهذا هو الفيديو ديالي اليوم، كنتمنى يعجبكم وهاد الوصفات تستغلوهم في رمضان والله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله وباش ما كتمناو. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه، في امان الله. باي باي.